وراني عاود وليت. هذه الفيديو الثالثة تاع اليوم، قلت لكم راني ندير فيه فيديوهات مزيان. يوتيوب راه باطل، الواحد يطلع ما تيسر، راكم فاهمين، كيما هكا في الانترنت من بعد يروح للدار. شنو بغيت نقول لكم؟ ما نعرف، راح لي le fait اللي قطعت الكاميرا وعاودت رديتها، راح لي le fil تاع الهضرة. Oui باش نقول لكم، دخلت ل un site de، كيما يقول لك un site de rencontre تاع عرب، site de rencontre تاع عرب، ماك راجل يحوس على مدامه. ما كنتش نحوس على مدامه، ما نكذبش على خاوتي، ما كنتش نحوس على مدامه. كون جيت نحوس على مدامه كنت درت annonce، كون جيت هنايا قلت لكم voilà، كنت درت costume كيما هكا، ندير لكم الجو، نلعبها زعما نحبس العايب وكل شيء كيما هكا، نلعبها normal. ايا نقول لكم كون نحوس على مدامه. Bon يا كي تشوف واحد رخي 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 نمه كيما هكا، زعما سمحوا لي على الكلمة، بصح تشوف واحد رخي نمه تعرف لي ماش حوس على مدامه. Donc قلت لكم mais لكن في واحد الاطار دخلت ل un site تاع de rencontre تاع عرب، نعاون في واحد السيد، نعاون في واحد السيد راني يحوس يستبيت كيما نقولوا حنا. اي حاجة شكاتني، مدامات كاتبين في l'annonce تاعهم تحت، لا زعما normal هكا، normal طاي طاي كيما نقولها لك، طاي طاي. لا زعما كنتايا من الجزائر، bon ils ont cité شحال من بلاد، ils ont cité الجزائر، العراق، افغانستان، السودان، شو مع من رانا السمعة تاعنا من طاحت. غير ما كان له تكتب، غير ما كان له تكتب. Tu comprends؟ هل السمعة تاع الجزائريين وين راها؟ Bon كان يقول حنا معليش، حنا je suis algérien et fier de l'être، صح سيدي. هالكلمة بين غير بين قوسين، بين 10 تاع الاقواس تتبعوا هذه الكلمة تاع je suis algérien et fier de l'être. الله يرحم الشيباني، نحاول فيكم vraiment، راني نقولها لكم ما تستعملوهاش حمبوك. راني نقول لك شوف انا راني كي خوك، راني في انترنت، هذه الكلمة غير ما تستعملهاش. Parce que باش نقول لكم حاجة بالفرنسيسه، عند اللي يهضروا فرنسيسه، كي تقول je suis quelque chose et fier de l'être، معناتها هذيك الحاجة حاجة négative بزاف، معناتها حاجة راك فاهم، معناتها حاجة كاع ماشي مليحة، راك فاهم. C'est كي تقول je suis algérien et fier de l'être، معناتها نتايا راك تفرض، راك تقول في la phrase تاعك بلي le fait d'être algérien ماشي حاجة مليحة، بلي حنا كاع ولاد قحاب، راك تعاير فينا كاع، راك فاهم، تعاير فينا كاع، تعاير في روحك. Tu comprends؟ Donc الله يرحم الشيباني، بركاونا بقزكوك كيما هكا. Voilà هادو غير des jeunes مساكين دراري وعندهم BMW، غادي غدوه تصيبهم في الليلة 3 تاع الصباح تصيبهم في سجره. هذا هو المشكل في هذا البلاد. Bon اش باغي نقول لكم، بركاونا من التمنيك. Déjà السمعة تاعنا مقوده كاع. انا ندخل في روحي، انا علاه ندخل في روحي، ندخل في الزكي دروك، راني نهضر معاكم علاه ندخل في زكي، فاهم؟ نجم نقول نيكم ماتهم، ها كيما نهضر معاكم هاكا دروك ندير بالفيستا نيكم ماتهم، ça y est c'est bon. راني عايش في الخارج، راه عندي خدمتي، راه عندي حياتي، راه عندي الاخرين يقعدوا نيكم ماتهم. ولا les Algériens كاع الناس عدينهم ينيكو الدراري، ولا كاع عدينهم ينيكو الزك، ولا عدينهم يكتو دراري، ولا عدينهم قلوله، ولا عدينهم شرح لي في ربهم. انا شرح لي في ربهم، ها تقلع لي ولا تنقص لي في الشهرية؟ لا، شرح لي في ربهم. Je n'ai qu'à dire je suis pas algérien، راك فاهم؟ ها هنا مثل انا عايش في l'Angleterre، نتلاقى مع الغاشي ما يسقسوكش مين جاي. لو كان تبغي ت éviter la question، كون la question ديك ما تعجبكش تاع منين جاي انت، تيجي ت éviter ها. خليها في الواو. ما تحسيش تقول جاي، ما جاي من الجزائر ولا يقول لك جاي من المروك ولا جاي من الصنب تاعه ما على باليش مين، ولا من لبنان ولا فاهم. معليش يجي يقول خليه. بصح باش تدخل لي في راسي هاد ال comportement تاع les Algériens، c'est que ال comportement تاع les Algériens. لو كان جيت على بالي نعرف les Algériens كاع ولاد القحاب نعيش روحي، هي صاي كاع ولاد القحاب ونيكم هذا. Problème c'est que عندنا حنايا فئه، عندنا فئة catégorie كيما نقولوا بالعربية بالفرنسيه، عندنا une catégorie تاع الناس. هذيك الفئة زعما ما على باليش شكون يجي يقابلها، راكم فاهمين؟ هذيك الفئة دير الحس بزاف ودير ال tapage بزاف وما كاين قواده راها هنايا، راكم فاهمين؟ Problème c'est ديك الفئة طيح لك كاع les Algériens، طيح عليهم القواده، c'est tout c'est tout. هذا ما كان صحيح. ومعليش معليش، كل شيء يفوت صحيح.